الرحمن الرحيم باسمه نبدأ وعلى اسمه وذكره نتوكل ومنه سبحانه وتعالى دائما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. أحييكم مشاهدينا متابعينا الكرام عشاق رياضة الهجنة العربية الأصيلة، أحييكم من ميدان الخزنة، أحييكم من ملتقى الأصايل، شعارات العمالقة سلالات انطلقت بأمال كبيرة. شكرا سالم بن محمد الوهيبي على تواصله في الأشواط الماضية، فعلى بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا الأول لفئة الصعوب، الإبكار لمسافة 1500 متر. هذه عجائب، هذه عجائب بقيادة العويسي عامر بن سعيد بن عامر العويسي، يقدم لنا عجائب عجائب. المركز الثاني القادمة هناك أيضا بشعار صغير بن محمد بن دعفوس المنصوري يتقدم هنا في هذه اللحظات، شعارك يا أبو راشد على المركز الثاني. النقلة إلى المركز الثالث، الوصول من أفعال تفعل ما تريد. عامر بن غالب، هناك عبد الله بن غالب الكثيري يتقدم مع المركز الثالث، ولكن البداية وين؟ الصدارة وين؟ أهالي السلطنة، أهالي السلطنة وبالخصوص أهالي جعلان، أهالي جعلان ينتظرون السلامات، ينتظرون السلامات يا العويسي يا راعي عجايب، يا راعي عجايب. وصول وتقدم هناك أيضا من شعار هنا الصغير بن محمد بن دعفوس المنصوري، شعار بو راشد، شعار الكثير من الله. يا سلام يا سلام على البداية، يا سلام يا سلام على هذا العرض الجميل، على هذا الأداء المميز، نوعيات جميلة، نوعيات مميزة. مشكور يا العويسي، مشكور يا العويسي على تقديم هذه النوعيات المميزة هنا، نوعيات مطلوبة دائما في عالم سباقات الهجن. يا سلام على هذا العرض الجميل وعلى هذا أيضا الأداء المميز والتوقيت الأفضل، التوقيت الأفضل. شلي سوي سويته يا عامر، شلي سويته يا عامر، يا علها دارك عامره بالحياة والنواميس. دقيقتين و11 ثانية، دقيقتين و11 ثانية، توقيتا في هذا الموسم، توقيتا في هذا الموسم وقنبلة الموسم في هذا الصباح، حيث انطلق شوطنا الأول لفئة الصعوب بدقيقتين و11 ثانية. يا أخوان شمة، ما في شيء مستحيل، ما في شيء مستحيل. نوعيات تظهر، نوعيات مميزة، نوعيات جميلة. أعطيني السلالة يا أبو سعيد، سلالة عجايب عجايب عجايب، هذه عجايب هناك تظهر في ميدان الخزنة، في ميدان أطلقنا عليه منبع الأصايل، وظهرت الأصايل في ملتقى الأصايل بشعارات الأصايل وبأداء الأصايل. تهانينا وسلاماتنا تعبر الحدود إلى الشقاء في سلطنة عمان من القلوب إلى القلوب. تهانينا لك راعي عجايب، لو بنثني وبنتكلم علينا السبوع الجاي ما نثني، هناك أداء عجايب. تهانينا والناموس على هذا الفوز الجميل.